الرحيم. الشباب طلبوا مني قصيدة، والآن قصيدة بعنوان يا شباب الموت. هذه رسالة للشباب، والله كم من شباب نصحناهم اقسم بالله العظيم الآن في القبور. كم شباب جينا كلمناهم يا شباب التوبة، قال إن شاء الله، ونسمع خبر مات بحادث ولا مات سكتة قلبية على شيء ما يرضي الله وعلى ترك صلوات. فنقول للشباب انتبهوا يا شباب، جددوا حياتكم مع الله، الواحد ما يدري كم باقي له في الحياة. يقول الشاعر: يا شباب الموت ما يعرف شباب، صدقوني ما يعرف الموت حال، ما يفرق كنت شايب أو شباب، لا وصل يومك يوردك اللحاد، لا وصل يومك يوردك القبر. كم صديق كان معنا ثم غاب، فارق الدنيا وهو توه ولد، كان متعافي ولا يحسب حساب، من أغاني لا زقاير لا عقاد، ولو عطاه الموت موعد كان تاب. المصيبة الموت ما يعطي وعد، المصيبة الموت ما يعطي وعد، ويوم سار الحين من تحت التراب، يتذكر قل هو الله أحد. تمتوا تكفون توبوا يا شباب، والرجل لا تاب يبشر بالسعد. تمتوا تكفون توبوا يا شباب، والرجل لا تاب يبشر بالسعد، والرجل لا تاب يبشر بالسعد. والرجل